أقل بعد اللقاء مثل واحد صح. راح أحاول لنهاية اللقاء. تكرم عيني. بس واحد صح. في يقول قصيدة مخرجنا بتسمع. بدكيني في شاعر أنا بحبه كتير يعني عن جد. يا رب شيء صجي. تفضل. صج والله يعني في شاعر بحبه كتير أنا. كمين بقلي دلكني وصوته. بتحديكم فيكم ترجعوا. بتحديك إذا ما بزبطها نفسها. بيقول الشاعر وال. هاي من أجمل قصايد للشاعر خلف بن هزيل العتيبي. ايه ونعم فيكي. بيقول صديقك من يقاسم كالهموم بساعة الضيقات، يصيبه هم من همك وعنك الهم ينتابه، ولا ينفع مع الخاين سعة بال وصبر وسكات، قليل حسان حلو لسان دود الحقد يرعابه، ولا تامن من النجس القريب يدور الفرصات ولو حطك بعينه واقتنعت انك من احبابه، ولا تامن بيعت العهود وهمها للبوقات اذا اصبح واحد منهم بعهد اصبح ولا مسابه، ولا تامن مكشفت القبور ونقبت العورات يشيلون الكفن ويدمدمون القبر بترابه، ولا تامن فروخ الداب لو عاشن وابوهن مات يجن الصبح بنياب تنسل كنها نيابه، ترى ما حل في بعض الدول تنبيه وانذارات ومن لا ينتبه ما عاد يتيار يغدابه، صحيح أهل القرى ما يأخذون إلا على الغفلات عبر، والمعتبر يعي الأمور ويأخذ حسابه، حمان الله ونكران الجميل من أخطر آلافات، قليل العرف والحيوان طبق الأصل يتشعبه وسلامتك. سلامتك صح صح بدني. في كمينة واحد عادا بالكويت، هاي كويتية، هذا واحد كان بيحب وحده قديم تغيرت عليه. بيقول هذا قصيدة، بيقول لون من قالح يبري المجرح، أكثرت من قولح وبريت روحي ميرون قولتح، مالي بها صح زودا على ما بيتنقض جروحي عليك، يلي لحني بالهوى لح لحت خطات العجل خطوة اللحوحي، جيته نهار العيد يرقص ويلفح العين خرسة والنبيس مذبوحي، يا العام يوم ان الحبيب على صح يفرح على الهرجة وقلبه نصوحي، واليوم شفت ان الحبيب تنزح لا قلت ريض قال عجل بروحي، توي دريت انها فرقاي يفرح مثل هي بغيري وانا تعبت روح.